السلام عليكم ورحمة الله، يا رب جميعا بخير. كل سنة وانتم طيبين. هنعمل عيش الصايمين، القرص العياشي، عيش السحور. زي ما انتم شايفين النتيجة جميلة ازاي، ومقادير بسيطة، حاجات بسيطة جدا هنستخدمها وهتطلع لنا القرص الحلوة دي. شايفين قد ايه هشة وطرية، مش هتحتاج مننا لا مجهود ولا مكونات كتيرة زي ما هتشوفوا. اول حاجة بعملها، هاخد من مقدار الدقيق معلقتين من الدقيق مع ربع كوباية من المية واقلبهم على النار زي ما انتم شايفين لما يتماسكوا ويبقوا زي العجينة. الطريقة دي حلوة جدا، بتدي طريقة حلوة قوي في العيش، والقرص نوع القرص العياشي دي بتبقى حلوة جدا. وبقلب بسرعة علشان ما تكلكعش، وبعد كده هسيبها اول ما تتماسك هنزلها من على النار واسيبها تبرد لما تبقى دافية واستخدمها في العجينة. خلاص كده جمدت، قفلت بقى النار وهسيبها لما تبقى هادية. عندي هنا نص كيلو من الدقيق ما يعادل 4 كوبايات. عندي كوباية مية دافية، ودي العجينة اللي عملناها. وعندي 3 معالق زيت أكل عادي، وعندي معلقتين سكر، وكمان معلقة كبيرة من الخميرة، ونص معلقة من الملح، ومعلقتين حليب بودر. ما عندناش حليب بودر مش اساسي، وممكن نستخدم نص حليب ونص مية، او مش لازم، يعني الحليب مش اساسي. هبتدي انزل السكر وكل المكونات الجافة والملح. طبعا هي بتبقى مسكرة، علشان كده انا حاطة معلقتين كبار سكر ونزلت الحليب وبقلبهم تقليبة. وبعد كده هنزل بالخميرة والعجينة اللي عملناها والزيت وكل حاجة، وابتدي انزل كل المقادير وننزل بالمية شوية شوية. انا حطيت حوالي ربع كوباية مع معلقتين الدقيق، ودي كوباية، ممكن احتاج كمان معلقة على حسب الدقيق ما هيقبل. وبقلب. طبعا العجينة بتبقى ملزقة شوية، لكنها بعد كده بتتماسك زي ما هتشوفوا، لان فيها طبعا نسبة سكر. الدقيق جميع الاستخدامات. وبقلب واحط طبعا شويه بشويه زي ما متعودين ان احنا ما ننزلش بالميه او اي سائل على الدقيق مره واحده، لما نشوف هيشرب معانا قد ايه. مش كل الدقيق طبعا زي بعضه، وبعجن لغايه ما تلم معايا. السكر بيخليها ملزقه شويه، لكن بعد ما هنعجن فيها هتشد حيلها وتتماسك زي ما انتم شايفين، بتبتدي تشد وبتبقى عجينه حلوه جدا، لينه كده وحلوه. زي ما انتم شايفين قوامها حلو، لينة ملزقة شوية، لكنها هتشد حيلها وتمسك اكتر مع الخمر. طبعا لو الجو حر بنقلل المية شوية والخميرة كمان على حسب ما يعني مدة التخمير وهنخبز امتى. بغطيها واسيبها حوالي ساعة او على حسب الحرارة ما ترتفع كده. خمرت اهي، حجمها تضاعف، وهبتدي اقطعها. التقطيع زي ما انتوا عايزين، ممكن المقدار ده لو عايزة القرص حجمها صغير ممكن اقطعها 8. انا هعملها كبيرة، هعملها 4، هقسمها على 4. تقدروا تقسموها بالحجم اللي انتوا عايزينه، 5 6 8. انا هعملها 4، هتبقى كبيرة زي بتاعة المخابز. بيبقى الحجم ده بالظبط زي اللي بنشتريها من المخابز. وبلفها كده، بسويهم وبحاول يعني اخليهم قد بعض. وبعد كده هسيبهم شوية يريحوا، وبعدين ابتدي اشتغل فيهم. ممكن لو حسيتوا ان هي ملزقة بنحط نقطة زيت صغيرة واحنا بنقطع، يعني ما بنحط الزيت كتير، نقطة صغننة بس علشان نعرف نشتغل بسهولة. وهسيبهم يريحوا شوية زي 10 دقايق كده علشان يفردوا بسهولة. وعندي سمسم، ودي معلقة من حليب البودر مع المية مع معلقة من العسل. تقدروا تستخدموا سكر او اي عسل عندكم. ببططها كده، هحط رش دقيق صغيره جدا تحت. طبعا ده مش عيش، ان انا محاولش ان انا احط يعني الدقيق يجي على الوش يبقى شكله مش حلو وتبوظ لي شكلها. بحط كده بسيط علشان يبقى الفرد سهل. لو حطينا زيت هتلزق، يعني هتطرى وتلزق من ناحيه، لان هي الزيت قليل جدا فيها، العجينه عامله زي العيش. وبشيل كده بالراحه وافردها كلها بنفس السمك، وهشيلها على الصينية. بفردهم بالطريقة دي
وطبعا بعد كده هنسيبهم برضو يرفعوا شوية. اهم حاجة في العيش ده او القرص الصايمين ان احنا نسيبها تاخد وقتها في الخمر. بنفرد كده بالراحة، ممكن تبططوا حتى من غير العصاية، ممكن نفرد بايدينا. بنحاول ان احنا نخليها كلها في نفس المستوى عشان لما تخمر ترتفع وتخش في السوا، يعني تعمل زي باكت كده وتفتح، نقدر نحشيها لو عايزين تحشوها. وبعيد بس على الاطراف، المهم ان احنا نسويها كلها تبقى بنفس المستوى. هفردهم كلهم بنفس الطريقة، بنحط شوية كده من الدقيق خفيف وبنفرد. جميلة جدا، هتعجبكم جدا الوصفة دي، قد ايه بسيطة وطعمها روعة، تبقى حلوة جدا في السحور. كل سنة وانتم طيبين. بنفردها بالحجم اللي احنا عايزينه. طبعا السمك هنا حوالي سنتي، لان زي ما انتوا هتشوفوا نتيجتها في الاخر لما هتطلع من الفرن وهتخمر بترتفع. ما بخليهاش اتخن من كده وما برققهاش قوي علشان يعني ترفع وتبقى هشة، تعمل يعني اللي هو اللباب من جوه. ما بتبقاش رفيعة قوي ارفعها زي العيش، لا بخليه سمكها حوالي تقريبا سنتي. وكمان هتزيد في الخمر زي ما هتشوفوها، لا بنرققها قوي ولا بنسيبها تخينة تبقى يعني تخينة قوي. وسويتها كلهم بقوا بنفس الحجم، وسبتهم بقى يخمروا شوية كمان. ممكن نغطيهم، ده قبل الخبز على طول بدهنهم ورش السمسم. سبتهم شوية برضو زي ربع ساعة لغاية ما يرتفعوا تاني، والفرن على حرارة 450 اللي هو 225 بالسلس. بنسخنه كويس، بتحتاج برضو حرارة الى حد ما عالية بس مش عالية قوي علشان تستوي كويس. وبدهن كده. ده خليط اللبن، اللي عايز يحط بيض يعني، بس انا بفضل اللبن اكتر. ممكن لبن عادي، لو مش لبن بودر مش متوفر لبن عادي، ممكن حتى مية وعسل، اي حاجة موجودة عندكم. وبنرش السمسم كده. خلاص انا بجهزها للفرن، هي خمرت وجاهزة ان هي تدخل الفرن. بيبقى اخر حاجة ان احنا ندهن الوش ونرش سمسم، عايزين حبة البركة، كل واحد حسب اللي بيحبه. ودخلتها كده الفرن، هتاخد حوالي 15 دقيقة. هنا زي ما انتوا شايفين ابتدت يعني ده بعد يمكن 5 دقايق في الفرن، وابتدت خلاص تدخل في السوا. اتمنى الوصفة تعجبكم، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش لايك وكومنت واشتراك، وياريت تفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. شكرا ليكم، اشوفكم الفيديو الجاي. باي باي.